شو نظرتك للإديوكيشنال لاندسكيب وتأثيرها على الانوفيشن لاندسكيب عنا في المنطقة هون من وجهة نظرك؟ يعني هذا سؤال كثير مهم والله. وهو بجوز هو هذا سؤال مفصلي في قضيتين. أول شيء تطوير التعليم، واثنين خلق هوية للهوية إلنا، يعني لأنه التعليم فيه هوية. يعني إذا بتروح لأمريكا بتلاقي إنه فيه هوية بالتعليم، بتروح بريطانيا فيه هوية، حتى بتروح على ألمانيا مثلا، تروح على دول الاسكندنافيان كونتريز فيها حتى روسيا عندها هوية الخاصة بالتعليم. العالم العربي احنا ما عندنا اكليكتيك، يعني ململم من كل المحلات. ومع انه في عندنا جامعات عريقة، يعني جامعة أردنية، جامعة عريقة، جامعة تكنو، جامعة عريقة، وجامعات قوية، يعني قوية خلينا نحكي يعني احنا لما بنتحدث عن انه هلا جوجل استعانت بطالب أردني عشان ترتب الموضوع AI الآن، هذا شيء كبير يعني. ما طلعش من فراغ. فهذا شيء كثير كبير يعني بالنسبة لنا، انه احنا عم نوصل للعالمية بس بجهود أفراد. وهي مشكلة، يعني أعتقد هاي أسامة، هاي مشكلة بنعاني منها احنا على مستويين. مستوى الدولة اللي هي كمؤسسة، أنا بحكي بشكل عام، يعني بحكيش عن الأردن، بحكي بشكل منطقة كاملة. إنه مستوى الدولة ومستوى بعدين الدولة ومؤسسات داخل الدولة، وهم مؤسسة اللي هي مؤسسة التعليم العالي أو وزارة التعليم. يعني بعض الدول يسموها وزارة التعليم العالي، بعض الدول يسموها وزارة التربية والتعليم. خلينا نسميه إنه هاي المؤسسة التعليمية اللي هي بتقود عملية التعليم. عندك بعدين إما بالقطاع الخاص أو بالقطاع الحكومي اللي هي الجامعات اللي موجودة متوفرة حاليا على أرض الواقع. هلا شو عم بيصير؟ أنا تحليلي للواقع، عم بيصير إنه عندنا مفردات منظمة للعمل الأكاديمي في الأردن تحت شعار مثلا قانون التعليم العالي، قانون البكالوريوس، إعطاء الدرجات العلمية. في مجموعة من القوانين الآن تطبق على كل الجامعات، وكل الجامعات بدها تلتزم بهاي القوانين. وهاي القوانين للأسف الشديد عم ترسم نفس الصورة لكل جامعة من جامعاتنا، تقييدية يعني. يعني أنت بالنهاية لما تفتح مثلا أي تخصص، فرضا أنك تفتح تخصص عمارة، بدك تروح لوزارة التعليم العالي عشان تأخذ أكريديتيشن، بدك تأخذ اعتماد عشان يعطوك رخصة أنك تفتح التخصص. هذا التخصص، هاي الرخصة تنعطى لك ولغيرك بنفس الطريقة، بحيث إنه المفردات اللي داخل هذا التخصص عندي وعندك هي نفس المفردات. طيب ككواليتي يعني كبنش مارك؟ أنا بحكي كستراكشر، أوكي، ككريكولم. أوكي. أنا بحكي الآن إنه وين الخلل، يعني بلاش عشان ما نتوسع نروح. أنا برأيي الخلل تحديدا، الخلل بمستوى جامعاتنا، مستوى تراجع جامعاتنا، هو أنه هناك قوانين صارمة جدا من كل مؤسسات التعليم العالي في كل الدول العربية لإعطاء أي أكريديتيشن لأي جامعة إلا إذا امتثلت الجامعة هاي بضمن القوانين المعينة. زي إيش؟ هلا هاي القوانين يعني عدد الساعات، ما هي المواد اللي لازم الطالب يأخذها مثلا على مستوى الجامعة. تتذكر كيف بالجامعة حتى بالأردن لما كنا هذا الحكي بس مثلا مش موجود بأمريكا. هلا بأمريكا مثلا في عندك مؤسسة راعية للأكريديتيشن، بس في شوية حرية، يعني تلاقي في عندك، عشان هيك في عندك نماذج مختلفة بأمريكا، كل نموذج له مختلف. مدرسة بسموها مدارس، يعني احنا مثلا ناخذ العمارة لأنه العمارة تخصصنا، عشان ما يحكوا إنه أنا عم بفتي بأشياء ما بتخصني. العمارة بتلاقي إنه هلا مثلا العمارة بالإمارات أو العمارة بالأردن كل المدارس بدرسوا نفس المواد تقريبا، نفس المسميات. طب وين الفليفر، وين الانبوت تبع الجامعة؟ الانبوت ليش مثلا نحكي إنه الجامعة الكندية مختلفة عن الجامعة الأمريكية بالإمارات؟ بصفي الاختلاف بشيء واحد اللي هو الأستاذ، طبيعة الأستاذ وقدرته على إنه يخرج طلاب مميزين، واثنين بنيجي على الطالب، شو هالخامة اللي عندنا اللي موجودة عندنا، هاي الخامة قوية ولا مش قوية؟ بينما بالنهاية يعني والبيئة، طبعا بيئة الجامعة ممكن بيئة الجامعة تكون شوية أوبن حضارية، وأحيانا بدرس واحد بجامعة ما فيش فيها أي بيئة جامعية بس بيطلع ممتاز جدا. بس أنا بعتقد إنه إذا بقينا بهذا الشكل أسامة، عندنا مشكلة راح تكون أساسية في التعليم، وخاصة عشان لازم نذكر الأشياء بمسمياتها. بدخول ال AI اللي علينا راح يخربط لنا، يعني خلينا نحكي the face of education كله راح يتغير، شكل ووجه التعليم كلها راح تتغير بطريقة يعني. وأنا عم بشوف حتى طلابنا كيف عم بيتأثروا بالAI بالشات GPT. تعرف عم يصير إنه الطالب بطل يفكر، كلهم شبه بعض. يعني الفصل الماضي أعطيت مادة contemporary art، فأعطيته امتحان، قلت له ما بدي تحكوا لي عن 2 artists من فترة contemporary art هاي، واختاروا كل artist له علاقة بمدرسة فنية. فبعدين بطلب منه يطلع يعمل presentation، يعني يكتبوا ويطلعوا منه. بتشوف الامباكت تبع الشات جي بي تي واضح جدا في حكيهم، في إلقائهم. في المشروع الثاني حكيت لهم افتحوا الشات جي بي تي، بس بدي منكم شغله واحده، لخصوا بعد ما يعطيكم الشات جي بي تي يعطيكم المحتوى، اكتبوه انتم بطريقتكم الخاصه. صعب جدا كان عليهم يكتبوه بطريقتهم الخاصه، حتى تلخيص.
فعم بتفاجأ إنه أنا، وهذا الحكي على كل يعني، بس يعني بحكي مع دكاترة زملائي بجامعات تانية، كل الجامعات عم بواجهوا نفس المشكلة الآن. كيف نعمل أدابتيشن، كيف نعمل إمبليمنتيشن حقيقية للAI داخل الجسم التعليمي وداخل الكوريكولم. يعني أنا بعتقد لازم بسرعة نتصرف ونتحرك. فأنت شايف إنه هاي الضوابط واللوائح اللي هي من الوزارة، من الهيئات المنظمة، بتقيد سرعتكم تو أدابت للAI؟ طبعا. طيب لو خلينا نقول مثلا الالترناتيف انه انتم اخذتوها على عاتقكم ويو ادابتد، شو الكونسيكونس، شو النتيجه، شو راح يحصل كجامعه؟ يعني انا بقول مش هلا هو بتعرف، هلا بالجامعه الامور منظمه يعني. هلا مثلا احنا عندنا بجامعتي، يعني بجامعتي، عشان هذا البرنامج نعمل دعايه لاي جامعه، بس جامعتي اللي هي الان بشتغل فيها انا وبفتخر فيها، يعني جامعه مهمه جدا. احنا عندنا السيستم هذا مبني على قاعده انه كل ماده لها سيلبس، والسيلبس داخل السيلبس هاي في عندك شيء اسمه learning objectives، وبين تكون محطوطه بشكل واضح، وبعدين عندك روبريكس، عندك يعني ادوات تقييم. صحيح. يعني كيف بدك تقيم الطالب؟ بدك تقيم الطالب انك تمسك CLO تبعته، تشوف انه هل CLOs هاي تغطت بالسيلبس كلها، وما هي ادوات التقييم اللي تمت من خلال. هلا بالCLOs ما عندنا شيء بيحكي AI، يعني بمخرجات التعليم ما في عندنا محددات بالسيلبس. لازم الجامعات شو تعمل؟ هلا تطلب من كل التخصصات انه ينظروا اعاده النظر في كل السيلبس او السيلباي الموجود بالجامعه، حتى يتم في انتجريشن، يعملوا انتجريشن. انا بالPhD بالمناسبه كان تخصصي الكمبيوتر ايدد ليرنينج والكمبيوتر مانجمنت ليرنينج. انا بحكي عن شيء بعرفه يعني. يعني بدهم يعملوا هلا اعاده نظر في كل السيلباي ويعملوا انتجريشن، بروبر انتجريشن للAI، بحيث انه الAI يصبح انتجرال بارت اوف كل الاديوكيشن تبعنا. ما هذا سؤالي، لو الجامعه عملت هذا الشيء مستقله، خلينا نقول مثلا جامعه عجمان او الجامعه العلوم والتكنولوجيا في إربد، لو اجت وعملت كوميتي، كان شو يعني انت قلت انه في لوائح وفي ضوابط وفي اعتقد المانع انه احنا ما بنعرفش البوتنشل الحقيقي تبع الAI واحد. فاذا لانه انت قلت انه في عندنا جهات زي الوزاره، زي المقيمين، زي اللي بيعطوا الاكريديتيشن على مستوى الدوله او على مستوى الحكومه، هدول بيبطئوا. بس اذا جامعه اجت وقالت انه انا بدي اعملها irrespective، شو راح يصير؟ ممكن هذا الحكي وارد، بس بتطلب هو عامل مبطئ مش عامل مانع، زي ما تقول موقف يعني. هلا هم كان، بس انا بعتقد انه راح يكون عندهم، يعني بديش افترض، بس انا بعتقد مش فرضيه، كاعتقاد انه لما الجامعات تعمل الحكي هذا راح يكون، انا لو كنت بشتغل بوزاره التعليم العالي بدي اعطي اكريديتيشن للجامعه، بحكي لها اوكي انت بدك تعمل انتجريشن للAI اون وات بيسز، الى اي مدى الانتجريشن هذا بده يكون، يعني وين بده يكون الانتجريشن بالضبط، يعني بنفس الوقت هل عندك ستاف مهيأ انه يتعامل مع الانتجريشن هذا ولا لا؟ بس فير كويشن يعني سؤال. يعني بالضبط، يعني هاي الاسئله. يعني الموضوع مش على الجهات المقيمه او الحكوميه، هي الموضوع على الجامعه نفسها. يعني خلينا ناخذ جامعه العلوم والتكنولوجيا في إربد مثلا، لو الجامعه هاي عملت كوميتي في لحظه انه شافوا انه الAI عم بيطلع، خصوصا اللي هو الجنراتيف AI، وعملوا كوميتي، وطبعا كلهم اكاديميكس، فبيعملوا بحث، بيشوفوا شو الفينومينا، بيشوفوا شو البروبلم، بيشوفوا شو السولوشن. لو عملوها اصلا على مستوى بحث لمده شهرين، they commissioned بحث، الكونكلوجن يكون substantiated بهارد كونكريت evidence، حتى لو الايفيدنس مبني على assumptions، but at least you declare your assumptions. هو يعني انا معك، شو اللي مانع الجامعه؟ ما في شيء بيمنع، بس لا خلينا بس ليه الجامعه تستنى من برا؟ خلينا بس يعني نقطر الموضوع بالطريقه التاليه، انه الاساس في منح الجامعه اكريديتيشن انك يكون عندك احنا بنسميها يعني كرايتيريا لكل تخصص، بده يكون في عندك كرايتيرياز واضحه جدا، اللي هي احنا بنسميها يعني زي ما تحكي تارجت ارياز. صحيح. يعني انت بدك مثلا تدرس طب، بدك تعمل تشريح، بدك تعمل مثلا انترنال ميديسن، بدك مش عارف شو، تحت كل عنوان بدك تحط 4-5 مواد تدرسهم. فمشان هيك بالنهايه بصفي كل الجامعات اللي بتدرس طب بالاردن بيدرسوا almost the same curriculum، باستثناء انه بعض المواد ممكن يكون عليها شويه تغيير بالمسمى، بس بتلاقي انه في هناك تشابه كبير بالكوريكولم بين كل الجامعات. حتى لو رحت على الاردن هلا واخذت جامعه التكنو، اخذت الجامعه الاردنيه، حطيت الكوريكولم، راح تلاقي انه في تشابه كبير بينهم. والتشابه هذا بيعملوه كمان على قواعد كثير. واحده من القواعد انه اذا طالب حب يروح من جامعه لجامعه ما بتغلبش كثير، فبكون انتقال من جامعه لجامعه. اثنين، انه بصير في تصنيف الجامعات بصير اسهل، لان كل الجامعات بتدرسوا سيميلر كوريكولم. هو بالحقيقه مش سيميلر كوريكولم، هي نفس الريجوليشنز بتنطبق على كل الجامعات. فهلا بنيجي على حط هاي على جال، نيجي على كيف ممكن الجامعه تطور هذا الموضوع. يعني صحيح انه انا عندي الاكريديتيشن بيفرض علي 1 2 3، بس انا ضمن الباكيج تبعي هذا اللي اعطيت عليه انا اكريديتيشن، اي كان انهانس، واعمل ديفلوبمنت واعمل تطوير بشكل كبير. اول شيء اطور الطالب واطور الاستاذ، بالضبط، واغير بيئه التعليم.
احنا عندنا مشكلتنا بالجامعات كلها انه بيئه التعليم مش رح تتغير. يعني احنا اليوم لما نتحدث عن AI بنتحدث انه ما فيش طاوله تدريسيه بالطريقه التقليديه، بده يكون عندك تابلتس مختلفه، بده يكون عندك اجهزه كمبيوتر مختلفه، بده يكون عندك الانفايرمنت، البيئه اللي انت داخل فيها كلها بده تكون انتراكتيف انفايرمنت، بحيث انه في زي ما عملت هلا مثلا النموذج اللي عملته انتل وعملوا بيئه تعليميه مختلفه اللي هي انتراكتيف اديوكيشن. لانه هلا صرنا بنحكي عن بلندد اديوكيشن، بنحكي عن هايبريد اديوكيشن، بنحكي عن كثير طرق للتعليم كلها اكسبيرمنتال. بس رائد هون يمكن هاي شوي فيها الناس تعترض عليها المسؤولين، لانه فيها انفستمنت عاليه وفيها تجريب وفيها فندنج لازم ينعطى وسبستانشال مش قليل يعني. بس في تجارب بس قصدي يعني على الليفل تبع الجامعه ككل. هلا ممكن الجامعه تعمل مثلا 1 كريكولم ولا 1 كلاس ولا ايوه وتجرب عليها، هذا فاين. هاي على اساس انه تتست الفرضيه معينه انه اوكي انتجريشن تبع الاي اي شو هاي ويكون بارت اوف ذا ريسيرش. بس قد ايه هاي عم بياثر على تاخر الجامعات نفسها كثير. انت بتتخيل انا هلا بجلس مع طلاب عندي بالعماره، بتفاجئ انه مثلا عم بيحكوا لي هم يعني عم بيحكوا لي عن برامج. طالب اليوم غير عن طالب امبارح. صح 100%. طالب اليوم عم بتفوق على الاستاذ تبعه، لانه هو بيبحث عن كل الطرق اللي بتسهل عليه الحياه. احنا بنبحث عن كل الطرق اللي بتصعب على الطالب الحياه بالضبط، عشان بدنا اياه يعني يكون مور كومبيتيتيف، بدنا يطلع على تعرف بالنهايه احنا بدنا نطلع طلاب على الاندستري. بدنا نهيئهم، بده يكون عنده يعني كومبيتيشن عالي جدا، فلازم يكون عنده قدره انه ينافس بالسوق المحلي، اتليست بالسوق المحلي. اذا ما كانش عنده قدره ينافس بالسوق المحلي طيب يعني مشكله، كيف ينافس بالسوق العربي ولا بده ينافس ولا العالمي؟ فاليوم احنا بنقعد مع طلابنا نتفاجئ انه في برنامج عم بيحكوا لي برامج AI، بحكي شو عم ناخذ معلومات من الطلاب لانه مش عم نلحق، لانه every single day there is a new program. هلا احنا بنشهد ثوره رهيبه جدا. أسامة I cannot describe to you، يعني بصراحه الموضوع صار مقلق جدا. يعني هلا انت بتفتح الاي اي ممكن تعطي ديسكريبشن كيف هاو دو يو فيل اباوت ا هاوس. هلا طلابنا بدخل على عندك سيفرال بروجرامز، بدخل على واحد بيعطيه مثلا بدي غرفتين نوم، بدي يعني برومبت انجينيرنج، بيحط البرومبت بروح بحط لك، بعمل لك ديزاين كامل، بعمل لك 3 دي، حتى بعمل لك 3 دي امبريشن رهيب جدا. عم ناخذ 4 سنين عم ندرب الطالب عشان يعمل مثلا فيجواليزيشن زي العالم والناس، عم هلا بيعملوا بثواني مع طب كيف نتعامل مع هذا الموضوع؟ ما بصير احنا نكون يعني مش عايشين بالواقع تبعنا، مفصومين عن الواقع. ما بصير الجامعات تكون تحكي اوكي لسه ما اجانا الدور خليها على جال. هذا غلط كبير، هذا اكبر خطأ ممكن تسويه اي جامعه. هل هي ظاهره عالميا ولا بس هون؟ عالميا. طبعا. بس انا شخصيا بنادي وبرفع يعني بدق ناقوس خطر، بحكي انه الوقت الان مناسب جدا للجامعات. صحيح تفضلت فيه انه صعب الجامعات تعمل انتقال كامل على كل الجامعه، بس ضروري جدا اتليست تاخذ الجامعه تاخذ بعض مثلا العماره. الان عماره لابد من الان تفكير بطريقه مختلفه باتجاه العماره وتدريس العماره. الطالب عم تطلب منه يعمل مشروع، بروح على البيت 4 ثواني بيرجع ثاني يوم يجيب لك ايمج. كيف بدك تتعامل مع هذا الطالب؟ بعدين بتقدرش تحكي له انا ما بدي اشوف الايمج هاي. احكي لك ليش، هو راح يسالك طالب ليه. وانا يعني واجهت الحوارات هاي مع طلاب انه ممنوع تعملوا هيك. بيحكوا لي دكتور طب ليش ممنوع؟ يعني ما دام العالم كله عم بيتطور بالشكل هذا، نحن ليش ما نتطور مع العالم؟ ليش ما نواكب هذا التطور؟ منطقي السؤال. بعدين يعني واحد من الطلاب او طالبات تحكي لي دكتور يعني اذا انت ما بدك تسمح لنا نشتغل على هذا، الدكتور الثاني ما بده يسمح لنا، نطلع على السوق نلاقي ان العالم سبقنا بعشرات السنين. الاندستري اخر همهم اكاديميا، بدهم الشغل يكون أيوة. ماشي. فانت كيف بدك ما فيش بس راد يعني نفس الشيء مع بنتي. مثلا بنتي هلا عمرها 15 سنه وعم تدرس ايكونومكس وعم تدرس جيوغرافي وعم تدرس كيمستري وفيزيكس وهاي في الاي جي سي اس اي بروجرام. انا يعني بحثها انها تستخدم تشات جي بي تي وجنريتيف اي اي بشكل يومي وبشكل يعني دائما لما ترجع بقولها سالتي تشات جي بي تي او سالتي مثلا اي اي مثلا انا اعطيها اكسس عليه، فبتقولي لا بقولها لا روحي اسالي اول بعدين تعالي. هلا صح في خطوره، بس في النهايه لما تقعد معي وانا وياها نقعد قدام بعض هي راح تحكي. هلا لانه انا فاهم بالقصه اللي هي بتحكي فيها راح يكون سهل علي انه اقيم مدى فهمها، لانه مهم قد ايه هي فاهمه. بس طبعا لازم اكون انا فاهم على اساس يعني مثلا عم تحكي عن الايكونومي وعم تحكي عن البي بي سي مثلا، او عم تحكي عن مثلا الايكونوميك موديل في دوله معينه، وجيت تشرح ليها حتى لو كتبتها او درستها عن طريق الشات جي بي تي خليها. بس في النهايه اذا العلم زي ما انت قلت الاوبجكتيفز الليرنينج اوبجكتيفز، اذا العلم نفسه موجود في راسها اول شيء and she was able to recall، الثاني شيء and she was able to express it articulately بطريقه علميه حقيقيه، وهذا انا اللي يعني it's qualitative measure of خلينا نقول evaluation. اذا قادر انا اعملها لا. فنفس الشيء مثلا في الجامعات، لو انا مثلا مدرس في جامعه واجاني الطالب وقال لي بقول له طيب اوكي قول لي انا مش I'm not an architect فما بعرف يعني، بس قول لي هاي الزاويه كيف هتنعمل مثلا وشو الماتيريال اللي حتستخدمها، طب هاي من هون كيف يعني I can ask simple questions that will reveal the depth
an extent of knowledge اللي موجود في راس البني آدم، وطريقة حكيه وطريقة راحته وهو عماله بيشرح راح تبين لي. فوقتي راح أقول لا ارجع ادرس اقرأ ارجع للبيسك. صح انت عديت يعني بدل ما تطلع سلم طلعت مرة واحدة لفوق، حلو كتير. انت قدها حلو، مش قدها ما بقول له انت مش قدها، راح ابين له انه انت مش قدها. شو رايك في الفكرة هاي؟ يعني debatable يعني صراحة. هاي الفكرة انه هي وين المشكلة أسامة؟ المشكلة انه بدنا نحدد مدى معرفة الطالب، المكونات اللي بيعرفها الطالب، حجم المعرفة اللي عند الطالب، حجم المهارات اللي مكتسبها الطالب، الشخصية والمكونات الحقيقية اللي عنده يعني، شو المكونات اللي عم بكتسبها من الاي اي. يعني انا هاي اكبر مشكله بواجهها مع نفسي. حتى يعني لما بدخل مثلا على الاي اي بكتب على شيء معين، بحكي له مثلا اعطيني سمرايز فرضا سمرايز، عم بحس انه هذا الشيء مش صحيح، مش دقيق بمفهومي انا. بس احنا لانه عندنا احنا اكسبيرينس طويله. طب الشباب الصغار كيف بدهم يميزوا ما بين عشان هيك هم معك، فانت يو اسس وايفالويت. يعني هم ما راح يعرفوا. هلا ستيل هاي هي المشكله. بس عارف الفاليديتي والاكيورسي تبع الاي اي از كويشنبل، وهي يعني ما في عليها شك، الكل بيعرف هالشيء. يعني ممكن هلا تشات جي بي تي يالف اللي هو الهلوسينيشن تبعه ويبلش يقول لك انه عملت وسويت وروح وتعال وكذا. لو اخذت الكلام ازز طبعا في خطوره، بس هو في البيئه العلميه عنده تيوترز، عنده بروفيسورز، عنده انفايرمنت، عنده اذر بيرز تو هاف ديبيتس معاهم. فذات كان بالعكس هو لما يبلش يشوف انه ايه هذا طلع حكي فاضي الشات جي بي تي، يعني اوكي خلاني افكر، اعطاني البرسبشن انه انا فاهم، بس عند اول دقره هو هي المشكله وين؟ انه المشكله انه تشات جي بي تي هو بس يعني نقطه في يعني مش بس تشات جي بي تي، وحتى الاي اي موديلنج مثلا على ال3 دي وعلى الكذا. بطلنا يعني صراحه. هلا وين المشكله بس المشكله انه احنا كانت، وهذا المشكله اللي راح نواجهها اكثر كل يوم. يعني كل يوم عن يوم راح تصير مشكله اكبر وراح تصير جاب اكبر، انه احنا كجامعات وي ار ديلينج ذس انتل. كل الجامعات لما تحكي مثلا مع رئيس جامعه او مدير مسؤول بيقول لك يا اخي لسه الامور مش واضحه، مش معروف وين احنا متجهين. يا اخي ليش الامور مش واضحه؟ لما كنا نتحدث احنا عن كمبيوتر ايدد ديزاين كانوا بيحكوا لسه الجامعات بيحكوا لا بدنا نخلي الطالب لغايه اللحظه هاي بعض الجامعات اللي بيدرسوا عماره بعدهم يستعملوا تي سكوير. يعني طب ليش تستعمل تي سكوير؟ لا لازم الطالب يحس يحس بايش الطالب، مش يحس بشيء، خلص بده يحس بوقت فراغه. هلا انت بدك تخرج، لان شو ما هون انا اللي بحسه بمجتمعاتنا احنا وفي وطننا احنا في منطقتنا احنا، انه الناس بتنسى الهدف انك تخرج، وانت حكيتها تخرج كادر على السوق، على الماركت، منافس يقدر ينافس محليا قبل دوليا، لانه بدنا الاقتصاد عندنا يطلع. هلا اذا انت التركيز تبعك لا انا بدي اعرف كيف تستخدم الكوادراتيك من غير كالكوليتر ولازم تعملها تقعد لك 10 صفحات بدل ما طب يعني انا لما بدي اعمل كوادراتيك ايكويشن مثلا في الماث مثلا هلا لو في كالكوليتر بتعملها اوكي انا ممكن اعرف الكونسبت تبعها، بس اذا في شيء حيخليني تو سكيب ليه ما اعملها؟ هلا اذا انا حطلع ماثيماتيشن يعني از ساينتست وكذا فاين، بس اذروايز امشي. يعني انت بتذكرني وما زال معظم الجامعات لما تدرس احصاء عم بدرس طلاب كيف يعملوا احصاء الاي بي سي تبع الاحصاء. لا تذكرنا بالاحصاء الله يخليك. طيب انا بتساءل دائما وبحكي مع دكاتره الاحصاء، بحكي طب واي ليش انت بتدرس الطالب الاي بي سي؟ يا اخي خلصنا، يعني ليش ما تتجاوز المشكله هاي او المرحله هاي وتعلمهم كيف يعني يحللوا النتائج، يدخلوا راسا على النتائج يحللوها، وفهمهم شو بعد ما يحللوا النتائج شو البعد من هذا الموضوع، شو المتوقع، شو المكاسب اللي بدنا نكسبها، شو عم بتطلع الطلاب. لانه احنا بنراقب يعني احنا بنراقب على دكاتره ثانيين، بحس انه احنا وي ار بيهايند بصراحه مقارنه بالليتس سي يو كي ولا يو اس ولا كذا. ما بعرف كيف هم بيدرسوا، بس انا بحكي لك انا اقول لك مثلا هلا انا عمالي بخلص الدكتوراه تبعتي من مانشستر، كثير تغلبت في السبيشالي الستاتستكس كثير. بتعرف انت يعني اذا بدك تعمل كوانتيتيف اناليسيز لازم تعمل الفاكتور اناليسيز والريجريشن اناليسيز. طبعا انا درست في جامعه العلوم والتكنولوجيا زي ما انت قلت، يعني اصعب واكثر ماده حسيت انه ما لها اي معنى هي ماده الاحصاء البروبابيلتي اند ستاتستكس، ودرست بطريقه غريبه. زملائي اللي هم اخذوا كانوا يدرسوا في مانشستر وغير مانشستر في يوكي بالنسبه لهم كانت ميه سهله. هلا بعدين لما درستها قلت طب انا ليه كل تضييع الوقت هذا بالنسبه للتدريس؟ فكان عندي نقص حاد جدا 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 في موضوع الستاتستكس، لانه بالضبط اللي انت عم تحكيه هذا تجربه شخصيه معي. هلا ما بعرف كيف هلا انا عم بحكي لك هذا في نفس الشيء ما تغير شيء. ولا وزاد الطين بله كمان انه دكتوري الله يسهل عليه وما بعرف اذا هو عايش ولا ميت، كان كمان مصر انه يدرسنا اياها بالعربي. هلا ما عندي اي مشكله بالعربي، بس انت عم بتدرسني ماده راح استخدمها بكل شيء تاني. اذا كل شيء تاني كان عربي كان به، بس انت الوحيد في الجامعه كلها اللي مصر انك تستخدم سين وصاد في الهاي، وتستخدم الكلام نفسه المصطلحات بالعربي. يعني كمان في اشياء معينه بتفكر انه بيدخل فيها ايديولوجي، بيدخل فيها كذا، ففي عنا يعني كونفليكت كتير كبير على مستوى التعليم الجامعي. اول شيء بخلينا ننسى الهدف الرئيسي هو انت لما تخرج ناس من الجامعات، هل هدول الناس قادرين انهم اليوم يبلشوا شغل ولا لسه بدهم 6 شهور وسنه لانهم يبلشوا يشتغلوا؟ وثاني شيء يعني
انت عم تدرس عشان العلم ولا عشان الايديولوجيه وعشان الوطنيه وعلشان يعني يعني انا بتفق معك تماما. عشان هيك انا دائما الموتو تبعي او يعني دائما انا التوجه تبعي لما بيسالوني، انا طبعا بجامعتي الحاليه صار لي 5 سنين بدرس، يعني ما بشتغلش باي وظيفه اداريه. سابقا انا كنت عميد ب5 جامعات، مؤسس ل5 كليات. يعني انا بالجامعه الامريكيه بالمادبه انا كنت مؤسس وفاوندر مؤسس وعميد كليه العماره والتصميم. بجامعه الشرق الاوسط كنت عميد كليه العماره والتصميم. بالجامعه الاهليه كنت عميد كليه العماره والتصميم وانا فتحت الكليه. وبجامعه الخوارزمي التقنيه انا كنت مؤسس وانا العميد. وجامعه الفتره كنت انا كمان رئيس قسم. في كل الجامعات اشتغلت فيها كنت بحط بصماتي، والحمد لله يعني انا ما بعتبر حالي يعني اسست 5 جامعات كليات مرتبه جدا. انا بعتقد اليوم التفكير بده يتغير. احكي لك بصراحه، يعني هلا انا بدي احكي لك يعني رايي الشخصي كيف لازم احنا هاو تو ابروتش التعليم. شكل التعليم لازم نغيره. اليوم التعليم لازم يكون مبني على قاعده انه واتس افيلبل ان ذا ماركت. يعني اليوم انا ما بصير انا بدي اصنع سياره وعندي تسلا شغاله، ما بصير افكر انه اليوم كيف بدي اصنع سياره بدون بترول. طب ما في سياره عندنا موجوده، في عندنا نماذج كثير موجوده. ما بتقدر تخلي الطالب يروح يتعلم على كيف كانت السياره تشتغل لما كان في بترول، الكومبشن انجن. وبعدين هلا سيارات التسلا شغاله قوي جدا، وهذا ترند هلا. حتى بشركه مرسيدس ولا بشركه كله عم بيروح الكتريك، كله عم شوي بحكي لك سونر ولا ليتر احنا هنتوقف عن كل. طيب معناته شو لازم اعمل؟ انا لازم اعمل شيء اسمه انا انتراكتيف اديوكيشن. الانتراكتيف اديوكيشن مينز انه انا دائما عندي تواصل مع الاندستري، شو بيصير بالاندستري. بالتالي لازم المدرس تبعي يكون مختلف تماما. يبطل المدرس انا اوكي معي PhD صحيح بحمل درجه دكتوراه، بس بدي اخضع تدريب قوي جدا جدا بطريقه التعليم اللي هو متواصل مع الاندستري. لانه في كثير ناس معهم دكتوراه. انا لما اخذت الدكتوراه اخذت بكالوريوس وماجستير، اشتغلت شوي بالسوق بعدين رحت اعمل دكتوراه مثلا. بس لما زملائي اللي كانوا يعملوا دكتوراه وبكالوريوس وماجستير ودكتوراه يعني بنفسه، كنت احس حالي اني انا اقوى منهم شوي، لان انا كان عندي خبره بالسوق. وهي الخبره ما بتدرسها من كتب، ما بتدرسهاش. يعني الدكتوراه صحيح هي درجه علميه بتعطيك يعني مؤهلات خاصه طبيعي. بس ما بتعطيك القدره على التدريس. يعني في ناس كثير دكاتره بيعرفوش يدرسوا صراحه، ما عندهم وجود العلم في الراس مش معناته انت قادر انك أيوة انت توصله. بالضبط، هاي مشكله كبيره. انا بعتقد انه النقطه الاولى بدنا نعيد النظر في طبيعه التدريس. انا بحكيش عن الكريكولم، خلي الكريكولم زي ما هو مش مشكله، بعدين نتعامل مع الكريكولم نيجي بس ك ديليفري ميثود. يعني الميثودولوجيا تبعتنا بتتغير. فبدها تصير انتراكتيف، يعني بده يصير كل 6 شهور كل سنه بده يصير في تقييم لحاجه السوق، شو عم بيصير بالسوق، وبدها تنعكس مباشره على التعليم، بحيث انه لما نخرج طالب بعد 4-5 سنين نخرج طالب مهني بروفيشنال محترف، ما بده يتعلم. يعني بده يصير شركات تيجي عندنا على الجامعه بالضبط تعين الطالب هو بالجامعه. وهذا الحكي موجود بامريكا، موجود 100%. في تخصصات، حتى تخصصات على مستوى البزنس، على مستوى الفاينانس، على مستوى الماركتينج، especially في بوسطن وفي سيليكون فالي وفي كذا. كلهم عم بتوظفوا هم بالجامعه. انا بيشتغلوا بهي الطريقه. يعني انا ما بحكي بجوز عن بجوز مسمى اللي بستخدمه انتراكتيف اديوكيشن، بجوز بستخدمه مسميات ثانيه، بجوز بستخدمه مثلا يمكن او مثلا اندستري بيزد مثلا انت ميكانيكال انجينير. يلا شوف ايش الميكانيكال، مثلا مصنع سيارات، مصنع ماشينري، مصنع بعدين من داي 1. يعني ما في داعي هلا مثلا انا احكي له تعال يلا استخدم مسطره. لا وات از افيلبل ان ذا ماركت، وات ار ذا تولز افيلبل للاديوكيشن. اذا انا عندي والله هلا التول هاي الكاميرا اللي انت بتستخدمها الان المفروض يستعملها الطالب، لازم اعلمه عليها. مش احكي له والله ثيوري، احكي له في كاميرا هيك مواصفاتها والابتشر ومش عارف. فهذا عم بيصير معنا بالجامعات. صحيح. عم نعطي كثير ماده نظريه بحيث الطالب انه ما عم بيمارس المهنه، بيمارس شيء بايده. فاحنا بدنا نمنع الطالب. هلا هون احنا بصير عندنا قدره سامه على انه احنا نشوف وين الانترفنشن تبع الاي اي. بده يصير في عندنا فريق عمل هلا وظيفته بالجامعه بكل تخصص، وظيفته انه يعمل ابديتنج على كل الانترفنشنز وكل التكنولوجي الحديثه اللي بالعالم. يعني انا ما بصير اكون جامعه ما بعرف شو عم بيصير في كل منطقه في العالم من تكنولوجي. هذا الحكي بس عنا هون، لانه انت مثلا طلع في امريكا او حتى في اوروبا او حتى في الصين على فكره، هتلاقي مثلا تسلا البطاريات تبعتها مش هم اللي عملوها، ات واز ريسيرش في جامعه، وكان في كونتراكتس ما بين الشركات اللي زي تسلا وزي جوجل وزي امازون وزي ابل وزي كل هدول، عندهم كونتراكتس مع الجامعات، لانه عارفين انه الجامعات عندهم ابحاث published. اول شيء بياخذوا هاي الابحاث على اساس يحولوها لانوفيشن وبرودكتس. ثاني شيء عندهم لابس وعندهم ستودنتس وعندهم بروفيسورز وعندهم اكاديمي، يعني كادر اكاديمي يقدر انه يبحث الاشياء موجوده في راس هدول الشركات، بدل ما يعملوا R&D عندهم ويضيعوا فلوسهم ويضيعوا وقتهم. يلا يا جماعات خلينا نشتغل مع بعض، انتوا اعملوا. هذا الكلام very established من زمان يعني انت عم تحكي من عقود. عندنا هون ما في. انا بتفق معك صح. يعني احنا عندنا مشكله بالريسيرش.
بس تنساش كمان أسامة إنه الدكتور عندنا بالجامعات، معظم الجامعات العربية مرهق جدا، مرهق بالتصليح، لأنه أنت عارف لما أنا باجي بحط علامة للطالب هلا بستخدم نظام السيلو، ونظام السيلو مربوط مع روبريكس. يعني أنا بمسك العلامة من 100 وبعملها سلايسات هيك، سلايس بجزئها بحيث مرات توصل علامة بدك تعطي العلامة من ربع، من 0.25. يعني موضوع كثير صار معقد جدا بالادمنستريشن تبع التدريس، بحيث انه الاستاذ صار منهك جدا بالادمنستريشن، لدرجه انه احيانا بجوز ما يكون يعني ياثر على تحضيره للماده، لانه بده يروح على البيت. طلع يعني احنا شو احنا بنشتغل 48 ساعه بالجامعه، نروح على البيت نشتغل كمان 48 ساعه بالبيت صراحه، من تحضير وتصليح وبعدين عندك شيء اسمه اي فايلنج. هلا كل ماده بتسويها لازم تعملها داتا بيس كامل A to Z على الكمبيوتر. الموضوع معقد يعني. فكيف الأستاذ بيعمل ريسيرش؟ كيف الأستاذ بيعمل يطور نفسه؟ كيف بده ياخذ مثلا دورات تدريبية؟ تقدرش تغيب عن حصتك، بدك تاخذ دورة تدريبية بدك تغيب عن حصتك، بدك تروح على مؤتمر بدك تغيب 3-4 أيام. وما بيعطوكم هاي الأشياء كجامعات يعني هون في المنطقة تبعتنا؟ لا، هم بيسمحوا لك يعني، بس أنت بتلاحظ إنه يعني الكومبنسيشن تبعت السفر والأشياء ما بتكون كافية، فبالتالي الأساتذة شوي طبعا سلايتلي بنسحبوا من هذا الموضوع. بعدين احنا اليوم عايشين بواقع السكوبس، انه لازم حددونا بسكوبس انه لازم تنشر. طب صارت كوانتيتي جيم اكثر ما انها كواليتي جيم. سكوبس احكي لك صراحه، هلا مثلا في بعض المجلات سكوبس قويه نمبر 1 تنشر لك خلال اسبوعين، بس بدك تدفع $2000 كمان. ادفع $2000 وتنشر. يعني انا بيستمعوا لي يعني بيشاهدونا اليوم بيعرفوا ان هذا الحكي حقيقي بحكي انا. سكوبس الجامعه كل ما سكوبس كانت يعني الرانك تبع سكوبس اعلى، يعني مثلا 1 تلاقي المصاري اكثر، انك عشان نروح على مثلا رانك 2 أو 3 بصير مصاري اقل. فالجامعات بتحكي لك اسمع عشان تترقى لازم تجيب 2 بسكوبس 1، ولازم تجيب مثلا يعني peer reviewed papers يعني طب بس احنا يا اخي we are not research oriented، يعني كل الجامعات احنا عم ندرس بس طلابنا، احنا على مستوى بسيط، معنا لمختبرات نعمل فيها تجارب، ما في فاندنج. وبعدين وين بدنا نكتب؟ يعني بدك تجلس تكتب يعني بروبوزل، بصير عندك شويه احباط انه يعني ممكن انا اقضي وقت طويل جدا بالبروبوزل بعدين ما بس في يعني هل هو يعني عدم وجود سيستم وبروسيس معين من البدايه للنهايه للابحاث في الجامعات هو مش موجود ومتروك على عاتق الدكاتره؟ لا موجود سيستم، بس المشكله انه الدكتور مش عم بلاقي وقت يشتغل صراحه. بس سيستم موجود بس مش عملي. يعني انا اذا بدي اخليك تشتغل ريسيرش المفروض اجي احكي لك اسامه انت اللود تبعك 12 ساعه بدنا نعطيك بس 6 ساعات وروح اعمل ريسيرش. مزبوط. وبس مطلوب منك تارجت في KPI. هذا السيستم موجود بس بيحكي لك طب بس مين بده يدرس المواد؟ الجامعات بتصير شويه متردد، متعين دكاتره ثانيين. هون بتصير البوليتكس، هون اللعبه السياسيه بتصير. ليش في بوليتكس؟ نعين انه احسن نعين ناس ثانيين ولا نعطي اسامه مثلا نرفع عنه 6 ساعات التدريس. بس هو اذا يعني انا هلا بتكلم من ناحيه استراتيجيه، يعني خلينا ابلاي المانجمنت كونسبتس. انسنتيف درايفز بيهيفير، هاي واحد. كونسبت 1. كونسبت 2 KPIs وميجرز ومونيتورز وجولز defines الاكتيفيتيز. فانت اذا كجامعه your goals مش the how the what. the what and the why is clear. فانت عندك مثلا لازم مثلا تعمل في مجال مثلا architecture لازم يكون في حوالي 10 ابحاث تطلع بالسنه من الجامعه من الكليه هاي. فهي يعني هي كالاورجنايزيشنال ستراكشر تبع الجامعه، انه من رئيس الجامعه لرئيس الكليه، انه انت من الكليه تبعتك كل سنه لازم يطلع مثلا 10. ايش بدك عشان هيك يصير؟ فرئيس الكليه مثلا او العميد بيجي بيحكي مع رئيس الجامعه بقول له والله انا محتاج كذا، انا عندي هدول ريسيرشرز، عندي هدول مدرسين خليهم دي ارنت ريسيرشرز، عندي ريسيرشرز، هدول ريسيرشرز بدي اعطيهم مثلا بدل 12 6 بس هيك راح بدي كمان مدرسين تانيين. فبصير في نوع من انواع الدايالوج او الدايولوجيكال ديبيت اللي بيوصل بس again انا برجع على المبدا تبع الابستمولوجيكال اوبجكتيفيتي. فانا وياك بس انه الابستمولوجي تبعتنا واضحه اللي هي ايش بدنا احنا بدنا ابحاث وبدنا مثلا نوصل لابحاث اللي هي تكون worthy of industry اللي هي الماس ميديا تمسكها، وبعدين الاندستري تيجي عندنا وتقول هاي الابحاث تعال خلينا ليتس بارتنر معكم. هذا الهدف النهائي، وهذا اللي خلينا نقول لو حطينا هذا الهدف بعد 3 سنين ونبلش كل حدا بمجاله هو يقول الهاو، انت شوف كيف بدك تعملها بالحريه تبعتك. ايوه مش قصدي يمكن بدك تعمل انفستمنت بالضبط. فهلا هون شو فانت لما تقول هاو اوكي اعطيني انت شو بدك، والله انا بدي دكاتره، بدي لاب، بدي فاندنج لمثلا TAs او ريسيرشرز. هاي بوليتكس. المشكله انه هاي بتلعب فيها بوليتكس كثير يعني. بس البوليتكس بتروح لو الفاليو كان عالي، يعني مثلا الفاليو هاي يعني البوليتكس يعني كل هذا كلام اذا بدنا نطبقه على كل الجامعات الاردنيه، ولا جامعه اردنيه بصراحه تشتغل بالطريقه اللي احنا بنحكي فيها الان. صح اتوقع يعني، لانه انا بحكي عن النتيجه ما بعرف كيف، لان في النتيجه الرانكينج تبعهم 380 ونازل. احنا ما شفناش شيء يعني
باستثناء بعض يعني النماذج الأردنية الرائعة جدا اللي هي يعني أثبتت حضور. بس احنا بنحكي عن هذول يعني بديش اسميهم طفره، بدي اسميهم يعني انه يعني عدد قليل محدود. وكل دوله فيها اعداد من هذا النوع، بس انه بيطلع عندك ناس مميزين جدا. بس هاي الاشياء الفرديه مش سستينبل وما فيك مش سستينبل بالضبط. بس يعني اقول لك شيء بسيط مثلا لو احنا في المنطقه تبعتنا، انا دائما سؤالي، وهاي السؤال صراحه مش لإلي، سمعته مره من بروفيسور في جامعه الامارات في توك، ليش ما عندنا هارفاردنا، اوكسفوردنا، كامبريدجنا؟ عارف قصدي يعني ليه مثلا؟ انا وعلى فكره هذيك اليوم كنت I was facilitating a think tank على leadership على ليفل كتير عالي يعني هون في دبي، كنا عم نحكي وكذا، فواحد قال انه بدنا نروح على هارفارد ونجيب مش عارف ايش. فسؤالي كان له سؤال بريء ومنطقي يعني، وما كان له اي تبعات، انه ليه اول شيء خطر في بالك انك تروح على هارفارد، مش انك تروح مثلا على AUS ولا كنديان يونيفرسيتي؟ يعني ليه؟ فانت في عندك هون حيثيتين، الحيثيه الاولانيه البرسبشن، والحيثيه الثانيه اللي هي الرياليتي. فاحنا لغايه هلا كل اللي حكينا فيه اللي هو الرياليتي، والحقيقه انه الرياليتي فيدز برسبشن. بس احكي لك بصراحه يعني انا ما عنديش شيء كثير اخسره، وما عندي صرت بعمر يعني موقع لازم اتحدث دائما بصراحه. الله يعطيك الصحه والعمر. It's politics. At the end of the day حتى الرانكينج اللي بيصير عماله، انا I don't think الرانكينج هذا حقيقي. انا بحكي رايي هلا، لانه الرانكينج مبني على طرق يعني. هلا كيف عم بيصير رانكينج انه كل استاذ بحط مثلا شو الناس اللي بيهتموا بالجامعات، هيك عم بيصير، وبيختاروا اشخاص معينين يعني. مش كثير الرانكينج يعني بحسه انا. طب ايه من الرانكينج؟ الرانكينج اللي هو من البوديز هاي ما خلينا نقول اوبجكتيف ميجر اللي هو النمبر اوف ريسيرش ببلشت، والافكاسي تبع الريسيرش، يعني مش بس الكوانتيتيف، النمبر اوف ريسيرش. جامعات بالامارات عم تتحسن. الامارات يعني من احسن هاي صح، يعني في المنطقه هي احسن واحده، تتحسن للامانه حوالي 1100 للمليون. يعني تحسنت كثير بالسنتين الماضوا. بس لاي مدى مثلا خلينا نحكي الريسيرش اللي بنعمل بالامارات مهم جدا في تطوير الاندستري، في تطوير الايكونومي. بعتقد انه مشكله انه احنا عم نعمل ابحاث عشان بس نعمل ابحاث صراحه. يعني هلا مثلا انا بحكي عن نفسي، هلا بالجامعه اللي انا فيها لسه الجامعات لسه يانج، يعني مش مهيئه يعني مش زي الجامعات اللي خلينا نحكي العريقه القديمه اللي هي اصبحت يعني ريسيرش اورينتد. ايش تعريف يانج يونيفرسيتي اوبجكتيفلي؟ يانج يونيفرسيتي انه فعلا يعني هي جامعه حديثه. قد ايه عمر حديثه؟ احنا جامعتنا حوالي 15. تمام. عالم الجامعات تعتبر يانج، بس جامعه اردنيه من الستينات. بس لما تحكي عن جامعات بريطانيا، يعني لما تحكي عن جلاسكو عمرها 500 شيء. صح. بس جامعه جلاسكو من 500 سنه ما لها دخل، يمكن جامعه جلاسكو من 200 سنه ما لها دخل في جامعه جلاسكو اليوم. يعني احنا برضه بدنا نكون بس الريسيرش بس اتذكر انه الريسيرش مربوط في الاندستري، والاندستري اللي عندنا حتى بالامارات لسه احنا وي ار اند يوزرز الى حد كبير جدا، صح ولا لا؟ صحيح. يعني اعتقد هلا الامارات بلشت الان تنظر للمستقبل بطريقه مختلفه، انه احنا وي نيد تو بي مور انوفيتيف، وي نيد تو صح. ناشونال اجندا حاطط انوفيشن واديوكيشن، فتغيرت الحكايه صح. عم تتغير. فانا بتصور هذا الحكي راح ينعكس على الجامعات كلها بشكل عام بالامارات. بس انت شايف في بوادر؟ لا مش بشكك على فكره. لا ما في بوادر هلا، ما في انا ما بحس على مستوى الجامعات. لا ما في بوادر، بالعكس احنا بعتقد كل الجامعات عم بتعطي اللود كامل للاستاذ، الاستاذ عم يكون مرهق جدا. ما في منظومه يعني على مستوى الجامعه اللي تهيئ وتأهل البيئه اللي تخلي الاستاذ يقدر انه مثلا لا انا مثلا العام الماضي او السنتين الماضوا نشرت حوالي 4 ابحاث سكوبس باي ماي سيلف اون ماي اون، مش من الجامعه يعني. لا بس كمان يعني اي هاف تو ادميت انه هدول الابحاث باستثناء بحث واحد منهم كان احنا عملنا دراسه على تاثير بعض الرياح والطقس على المكاتب، كيف طريقه التفكير. يعني كان ممكن هاي مثلا هاي الدراسه البحث هذا ممكن يتم يعني تصنيفه كبحث من الابحاث اللي تستغل بالاندستري. طيب ليش ما استغلت؟ شو وقفها؟ اكيد بدك يعني بدك يو نيد تو فولو اب. ما في سيستم برا الجامعه. وبعدين يعني انت بتصير احكي لك صراحه، بصير الاستاذ يشعر انه هذا كلها اغراض البروموشن. بعدين توصل مرحله بتحكي بتشوف انه البروموشن كمان في بوليتكس. يعني مش كل الجامعات تحب ترقي مثلا رائد للبروف مثلا او اسامه لبروف. اتس كومبليكيتد جدا. يعني انا بحكي لك صراحه انا كم سنه هلا صار لي بدرس almost 36 years. ما هذا اللي بحكيه يعني بوليتكس، يعني بوليتكس بطريقه رهيبه جدا. بس يعني لهالسبب انا كنت متشوق انه احكي معك رائد، لانه انت يو هاف بوث فيوز. انت عارف انت من الناس اللي زي اللي عم بتطلع مثلا في حيطه هنا في جماعه الاكاديميا والاندستري وفي جماعه البوليتكس. انت شايف التنتين، لانه انت انغمست هنا وانغمست هنا بطريقه اكاديميه بحته كبروفيسور كاكاديمي وكمعلم وكمان كسياسي، وكانغمست كمان في الامور الاداريه على مستوى الدوله وعلى مستوى الحكومه. ف يعني ما بظن انه يعني وهي بيعطيك ايدج ويونيك فاليو
المكان اللي انت بتشتغل فيه بحيث انك تعمل تغيير حقيقي على مستوى براغماتيك، مش على مستوى حكي انه والله الثيوري وكذا. فكل الامور السياسيه اللي انت بتحكي فيها، انا مثلا من وجهه نظري انا انسان شوي او مش شوي كتير يعني نظري، ما لي دخل في السياسه، ما بعرف السياسه غير اللي درسته بوليسي وفورميليشن وكيف الديفرنت درايفرز اوف سيرتن بوليسيز وغيره والامبليكيشنز تبع البوليسي وهذا. بس برايي خبرتي العمليه على ناحيه المانجمنت في ال25، انا عندي 25 سنه مثلا خبره في المانجمنت وفي الاداره وفي البزنس. incentive drives behavior. الانسان بيشتغل يعني، وهي اصلا البيسك economic principle incentive drives behavior. فاذا في incentives بس هلا drives behavior، انت why do you need the behavior؟ ليه بدك البيهيفير هاي؟ ليه بدك هذا التصرف هذا لازم يكون موجه لهدف معين. فمعناته قبل الانسنتيف والبيهيفير بدك تعرف شو الهدف. طب شو الهدف؟ هل هو الهدف معلن؟ هل الهدف متفق عليه؟ هل في باين من المجتمع والحكومه والناس والمؤسسات الحكوميه والخاصه وكل هدول على هذا الهدف؟ واحد من الاهداف مثلا، وهذا اللي انا بفتخر فيه يعني كوني مولود وعايش طول حياتي هنا في الامارات وفي دبي، انه مثلا في اهداف معلن عنها واضحه، انه نكون احسن بلد في العالم من ناحيه الانوفيشن، نكون احسن بلد في العالم من كده، فاهداف واضحه. فهو انا مثلا بشتغل في جامعه او بشتغل في شركه وحسيت انه مديري عماله بيلعب بوليتكس، بجيب له مثلا قرار او كلمه من الشيخ محمد مثلا، ولا من الشيخ حمدان، ولا من اي حد من الليدرز او المدراء او المسؤولين، وبقول له انا اللي عم بعمله تجاه هاي اثبت لي ليش انت، وعلى فكره عملتها قبل هيك واللي قدامي قدر انه اذا هلا ما بكشف عن نوايا العالم، بس اذا كان في نيه راحت، واذا ما كانش في نيه معناته هو كان كونفيوز مثلا، كان مشوش وكذا، اتوضحت عنده. بس يعني وجود الهدف على مستوى البلد، وبعدين وجود المفاعلات لهذا الهدف كجامعات كطلاب كهيئات، يعني من وجهه نظري النظريه يعني very theoretical، بتخلي السياسه تروح على جنب، خصوصا لو كانت جايه من اعلى هيئه في الدوله. شو رايك؟ يعني نظريا هذا الحكي صحيح، نظريا صح، بس على مستوى العملي، المستوى العملي والواقع يعني المستوى الحقيقي اللي خلف الكواليس يعني غير. لانه البوليتكس لها دور كبير. يعني هلا مثلا ممكن انت تكون تشتغل بالجامعه تصير تتعرض لضغط من مثلا من الفايس بريزيدنت تبع الجامعه. زي ايش مثال على ضغط؟ يعني ضغط يعني انه مثلا ممكن يعني ممكن يجي عليك انت قاعد بالصف بتدرس طلابك يعني مثلا بغرفه الكمبيوتر، بالعاده فرضا انت بتطفي الضوء عشان الشاشه تكون كلير، ممكن يجي عليك يحكي لك ليش طافي الضوء. حلو. هل كلامه هو مبني من وراء بوليسي او بروسيس او بيرسونال حر هو يعمل بده اياه؟ بس هو الفايس بريزيدنت يعني حتى ما بيعطي له حقيه. يعني انا مثلا هلا شرطي وقفني في الشارع، انا شو كيف وين بصير الضغط؟ هلا بصير كل اجتماع مثلا يجتمعوا الهيئه التدريسيه مع بصير يحكي مثلا في بعض الهيئه التدريسيه عندكم بيعطي حصه الضوء مطفي يحكي بس ما هو he's targeting you. بس انا شو قصدي رائد، يعني مثلا انا هلا لو شرطي وقفني في الشارع وقال لي بدي اخالفك، بقول له على شو؟ بقول لي لانه حاطط شغله على المرايه مثلا يعني. بس الفرق اللي هون لما يكون فايس بريزيدنت يكون عميد الكليه جالس جنبه، والبوث اوف ذم مثلا بيعرفوا انه هذا المعني مثلا رائد بالموضوع، بالتالي هذا الحكي بده ينعكس وين؟ بده ينعكس على تقرير يطلع من العميد عن اداء رائد بالجامعه. تقرير ما هو اوبجكتيف مبني على كي بي ايز ومبني على ميجرز. ما هو هذا الميجرز واحده من الميجرز انه رائد مش عم بيشتغل على ضمن مثلا التعليمات بالجامعه، لوائح الجامعه انه بتحكي لو في لوائح يعني مثلا انه الضوء مطفي ولا مضوي. ما لو في انا بحكي لك عن قصه حقيقيه يعني. واضح. بس انه يعني اللي بتحكيه مش بعيد عن، بالعكس هو واقعنا و100%. وعلى فكره مش بس واقعنا، وانا هذا التارجتنج انا بحكي لك كيف انه هي مرات الهيئه التدريسيه بكون يعني ما له علاقه باي شيء، بس فجاه بصير في تارجت خلص انه هذا الشخص بينيد تو تارجت هم. هي البوليتكس يعني احيانا مشان هيك الدكاتره مرات بتنقلوا من جامعه لجامعه، بروحوا الجامعه searching for a more comfort zone يعني حتى يقدروا يشتغلوا. بس ما زالت البوليتكس تلعب دور كبير بعكس امريكا واوروبا. البوليتكس ما بتلعب ولا دور ولا نتفه في الجامعات. انا لو رحت على هارفارد او برينستون او اوكسفورد ما في بوليتكس في الموضوع، في كله ساينس، في اكاديميا مبنيه على ستراكشر، مبنيه على ايثكس معين، مبنيه على ايثكس معينه. ما في ولا واحد بينظلم. ما في صعب جدا الدكتور ينظلم بالجامعه مثلا ببريطانيا. انا درست ببريطانيا سنين، بعرف كيف انه السيستم البريطاني قوي جدا بما يخص التظلم، انه ممكن الاستاذ يتعلم يعني. هذه احنا لسه ما وصلناها. طب لو العالم العربي. طب هلا خلينا، لانه انت يعني زي ما تقول ضربت على وتر حساس كتير كتير كتير. وهذا الاشي واحدة من الاشياء اللي انا حتى في الستارت اب تبعتي هون I need to يعني attack it head on. لو بدي اشتغل معك مثلا اقول لك انه كيف ممكن نواجه هاي، طبعا لانه هاي مش مؤسسه واحده ولا دوله واحده، هاي عباره عن ثقافه. كيف لو بدنا مثلا نشتغل انا وياك ونحط
اهداف ونحط معايير ونحط اكتيفيتيز على ايش بالضبط؟ نغير هاي الثقافه اللي هي ثقافه انه البوليتكس وثقافه الكنترول وثقافه عدم الحريه والبعد عن الاكاديميا والمصالح الشخصيه وكذا. لو بدنا نغيرها شو برايك ممكن يكون؟ لان هاي كثير بتاثر على الانوفيشن، ولهالسبب احنا معنا انوفيشن. we don't export innovation زي ما قلت very good users but we're not exporting it. يعني وعلى فكره هاي واحده من الاشياء الثانيه اللي ليش اندستري ما بتيجي على الاكاديميا عنا. يعني انت هون يعني جامعات بيحكوا معي بيقولوا انه بدنا فند. انتوا جامعه المفروض الشركات تكون عمالها بتتقاتل انه احنا بدنا نشتغل معاكم. يعني as a جامعه as a university you are a hub for everything that industry can take and then monetize من هون ل 20 سنه. يعني الريسيرش بيبر يحولوها لباتنت والباتنت بعدين تصير لهم and then they buy a patent. This is a very known practice في يوروب. انا ما بعرف هون صراحه بس يعني كثير ناس حكيت معهم في الاكاديميه ما في. ولما احكي مع الاندستري بقول لك لا هدول نظريين بروفيسوريات. المشكله احكي لك صراحه المشكله عم بتصير بالجامعات معظم الجامعات انه بصير في عندك لوبيات، يعني لوبيات كثير بالجامعات. يعني مثلا بعض الجامعات تطلع عليها بتلاقي كل اللي بيشتغل فيها تليان، بعض الجامعات تطلع على هذا الاقسام مثلا بتلاقي كل رئيس العميد القسم مثلا من مصر، معظم الهيئات التدريسيه مصاربه او مصريين. تروح على جامعه ثانيه معظمهم اردنيين هيك. يعني هاي مشكله عم نواجهها بكل الجامعات، انه طريقه التعيين غريبه جدا. بتقدم انت لجامعه عشان تشتغل جامعه بجوز عمره ما حدا يشوف السي في تبعتك. بعكس مثلا جامعات باوروبا بامريكا يكون في عندك يعني لجنه خاصه بتدرس بتقيم بتصنف كل واحد، بتشوفه بتحطه بكرايتيريا معينه، بعدين يا بتصير شورت ليست انت بتطلع من اللعبه كلها، وشورت ليست بيقابلوك لسه. يعني شوف احكي لك صراحه اذا ما كان في قوانين واضحه جدا لطبيعه علاقه الاستاذ مع المؤسسه صعب جدا يعني نتخلص من هاي المشاكل اللي احنا بنواجهها الدكاتره. واحكي لك صراحه انا يعني زي ما حكيت لك بفتخر بالمكان اللي انا بشتغل فيه الان، بس بشعر انه هذا المكان ممكن يتطور احسن من هيك. شنو موقفه؟ مش عارف. يعني فهي ظاهره بدها بحث. يعني مش عارف، مع انه يعني بصراحه رئيس الجامعه شخص. طب هل بتحس مثلا انه شخص يعني كثير مودرن وعصري وحضاري؟ طب لو مثلا لانه هلا الساينتفك ميثود انه في عندك فينومينا and then you investigate فينومينا. انت عم تحكي عن فينومينا ظاهره. لو مثلا رحنا للمسؤولين في الجامعه وقلنا لهم انه هاي الفينومينا موجوده، do you agree؟ لو هم they agreed معناته اوكي do you want to commission a research so we can substantiate an evidence to understand why this phenomena exists if they acknowledge it؟ هل بتشوف انه في aptitude و appetite لهذا النوع من التعاملات في الجامعات؟ لا. لانه هذا بيحدد انا بعتقد انه هذا الحكي بيأطر عملهم كثير، وكمان بيقلل مساحه الحريه اللي هم بيشتغلوا فيها، مساحه مكان يعني مكان العمل تبعهم الفكري والجسدي الفعلي. ما بدهم هم شيء يضيق عليهم، بدهم يكون عندهم حريه مطلقه. بدناش رائد بنشيل رائد، بدناش اسامه بنجيب اسامه، بنحط اسامه عميد بكره بدناش نحط بس هذا عكس الهدف العلمي اللي هو بس هذا اللي عم بيصير بالجامعات. انه انا والله ما بدي رائد عميد اليوم، بكره بحط رائد، بكره بحط اسامه. ما في عندنا التنير سيستم؟ ما في لا. في كل جامعات الميدل ايست؟ لا ما في. في الاردن وفي كذا؟ لا بالاردن الحكومه بس، الجامعات الحكوميه لانه خلص يعين تعيين باراده ملكيه. عم بتعينوا الهيئات التدريسيه، يعني صعب يعني ما هون. بس هون ما في تنير، ما في. لا طالبنا بتنير، لانه التنير مينز انه بده يعطوك سباتيكال. ليش يعطوك؟ ما انت بنرجع نحكي عن الريسيرش. طب عشان تعمل ريسيرش زي العالم الناس بدك سباتيكال، تعطيه سنه يشتغل الريسيرش، وباخر السنه يحكي له اسمع مطلوب منك 5 ابحاث مثلا او 10 ابحاث، ما قدمهم بتحاسبه. طب ليه ما في؟ ما بتعرف؟ جربت تسال؟ جربت تشوف؟ ما في، لانه ريسبونسبيلتي، فاينانشال ريسبونسبيلتي. انا بعتقد انها يعني عبء كبير على الجامعات. ايش انت برايك الحلول؟ يعني لو انه حلول بسيطه جدا جدا جدا، رؤوس اقلام لموضوع التعليم اللي لازم يؤدي لوفره بالانوفيشن، وفره بالابحاث، ابحاث اللي تؤدي لانوفيشن، فهي الاندستري اكاديميا ريليشن شيب، ووفره بالايدي العامله السكيلد اللي هي جاهزه اليوم لانها تغطي حاجات الماركت الحالي بحيث ان الاقتصاد يكبر. اول شيء بهمنا احنا نعمل تطوير للاستاذ، نطور المعلم والدكتور. معظم الدكاتره، بديش احكي كل الدكاتره، معظم الدكاتره خاصه الخريجين القدامى زي وضعي انا ما بيطوروا حالهم. they are living in a comfort zone. فبالتالي يعني خلص بقول لك انا يا اخي انا مش مضطر اطور نفسي انا. بعدين الطريقه اللي بدرس فيها، يعني الارجيومنت تبعته انه الطريقه اللي بدرسها هي شغاله وكانت very effective, why should I change it today؟ فبده يكون في هلا مثلا regulation على الدكتور انه يعني لا you have to go through training, very specific training بمجال معين 1 2 3 4. بدنا نطورك احنا، تطوير هذا على حسابنا احنا بكلف احنا بندفع ثمنها، ونعطيك فيها شهادات. اذا ما بتاخذ الشهادات هاي كل خلال السنه هاي مثلا، انت مثلا ما راح نجدد لك عقدك فرضا. بده يصير في زي ما انت حكيت انسنتيف، اللي يعني الدكتور يشعر انه لازم يطور نفسه. حلو.
يعني بمعنى آخر أنه ما بصير الطالب، يعني هلأ طلابنا عم بيكونوا عندهم معرفة ببعض الأشياء أكثر منا. طبعا لأنه الطالب بعمره 18-19 يعني. سنة ولا 20 سنة عم بيطلع دكتور ويشوف إن الدكتور ما بيعرف شغله، هو بيعرف أصلا شو علاقة الطالب في الدكتور رح تكون أصلا. يعني أنا آخر 6 شهور بالجامعة عم بضطر كل يوم أعمل لي ريسيرش ساعتين 3 أشوف what's new in the market بالنسبة لتعليم العمارة. بس ما معقول يعني. طب هذا الحكي بده تأطير، يعني بده ينحط بإطار معين واضح جدا، بحيث إنه أنا كمان وقتي يعني بطل عندنا وقت نعيش. يعني أنت عارف إنه تدريس جو باك هوم بدك تطور نفسك، لا المفروض يكون في عندك آلية واضحة لتطوير مثلا هلا بالصيف، مثلا الصيف ما فيش داعي إنه إحنا ندرس صيفي. تعالوا يا هيئة تدريسية خلينا نعطيكم كورسات مكثفة بالصيف، تتطوروا نطوركم، نعملكم أبديتنج على طرق التدريس الحديثة. It's very important. يعني في يعني هلا مثلا دخول الكاميرات، دخول اي اشعه الحصه، يعني الانتراكتيف اديوكيشن في تولز معينه الهيئه التدريسيه معظمهم ما بيعرفوا يستخدموها، زي زوم وغيرها ولا شيء. ما يعني بصراحه حتى تابلتس يعني كيف يتم استخدامها بالتدريس صعب جدا. هي واحد. اثنين، بدنا نعيد النظر في كل الكريكولم والسيلبس. يعني السيلبس الموجود حاليا بالجامعات بده ينعاد النظر فيه، ويصير في ادماج انتجريشن للاي اي، بحيث تصير واضحه جدا وين تاثير وين تداخل الاي اي بالتعليم. يعني ما بصير الان الامور تنترك هيك على الهواء وعلى السبحانيه، يعني زي ما بيحكوها يعني خليها ماشيه. ما دام ما في ريجوليشنز، جامعات بتفكر انه لما يصير في ريجوليشن بالاي اي يعني بصير في صرف مصاري، في تطوير. طبعا بالنهايه هو عندك انت انكم، انت عندك الطالب موجود، سواء انت طورت الاستاذ ولا ما طورت الاستاذ، الطالب موجود، فالانكم موجود عندك. بعدين الجامعات كلها عم تربح يعني فلوس كثير، كل العالم العربي عم جامعات دي ميكينج جود ماني. فانا بعتقد لازم يكون في ريجوليشن تجبر الجامعات على تطوير الدكتور، لانه بصراحه اذا ما اجى هلا قرار من وزاره التعليم العالي للجامعات كلها بالامارات، سواء بالامارات او العالم العربي، انه طوروا الدكتور بحيث يكون الدكتور قادر على انه ينافس هو نفسه ينافس يعني مع الدكاتره الثانيين، ينافس التكنولوجيا. يعني تخيل انا دكتور بدرس بالعماره وما بعرفش واتس هابينج فرضا في البرمجيات والعماره، مثلا انا تخصصي بين بيلدينج انفورميشن موديل، تخيل ان انا مثلا ما بعرف والله شو عم بيصير، شو البرمجيات اللي تستخدم في تدريس البيم. مش معقول. بس هذا الواقع عم بيصير كثير بمجالات كثيره. لانه هذا الحكي بيتطلب مني انت عشان تكون ابديتد انت نفسك ابديتد، تهتم كل يوم تقرا ريسيرش، تقرا ابحاث، وتدور على تدخل على الدور الاندستري شو عم بيصير، تحضر معارض. اذا تطوير الدكتور، تطوير المدرس هذا نمبر 1. وثاني انه يكون في تحديث مستمر على الكريكولم. بالضبط. انه الكريكولم يكون في زي سيستم او منهجيه معينه اللي دائما تشوف شو اللي راح يصير لقدام، وتجي يعني تو برينج ذا فيوتشر فور يعني فورورد. او خلينا يعني انا بعتقد لازم يكون في قرار هلا من قبل وزاره التعليم العالي، عمر الكريكولم تبعنا ما يكونش الا يعني بمساحه الطالب لما يتخرج. يعني انا دخلت مثلا اليوم دخلت بالكريكولم هذا اليوم، الكوهرت اللي بده يجي وراي، المجموعه اللي بده تدخل وراي لازم تدخل على كريكولم ثاني يكون ابديتد. يعني ما معقول انه انا كل سنه بدرس نفس الكريكولم وعندي 5 افواج بدها تتخرج من الجامعه بتتخرج نفس الكريكولم، كوبي بيست، ما بصير. في شيء هذا الحكي موجود على كل الجامعات. الاصل انه انا كل كريكولم، هلا في ناس بيحكوا لك ذس از ريديكولس، يعني هذا الحكي اللي بيحكي فيه رائد مش معقول. لا انا اللي بحكي انه هذا الحكي معقول. اذا انت بدك تواكب التحديات الموجوده الان في السوق المحلي او السوق العربي او السوق الخليجي او السوق العالمي، بدك تطور حالك. ما معقول يعني انت بتدرس مواد لسه اصلا اسمها مش موجود، بطل موجوده بالعالم. يعني ليش ادرسوا ماده اصلا هاي الماده اصلا بطل لها حضور ولا لها اي قيمه، يعني لا قيمه يعني كسكيلز ولا كنوليدج. بعدين تو ريتاير certain topics or certain خلص subjects بدك وتدخل subjects ثانيه. وهذه مسؤوليه وزاره التعليم العالي. يعني مسؤوليه وزاره التعليم العالي انها تيجي على الكريكولم تحكي للجامعات لسن your curriculum is outdated، انتهى ابسوليت. ما بيعملوا هيك وزاره التربيه العالية. I don't think so. لانه لو بيعملوا هيك نحن كل الجامعات بتضطر تغير. بس لو انت قدمت شيء جديد بيجوا تسكوتنايز يو، بقول لك لا وتعالوا قدموا سووا بعقدوها، لانه هم بحكي لك انا بتصور لانه بدي يضطروا يعني يعملوا يعني يعمموا الموضوع هذا، تعميم الموضوع هذا بيدخل فيه بوليتكس. مع انه بصراحه احكي لك صراحه اذا اخذنا كدوله امارات هم متقدمين بالنواحي هاي كثير بكل شيء. بس اعتقد بالنسبه للموضوع اللي نحكي فيه هذا موضوع جديد حديث، يعني ممكن ينطرح على وزاره التعليم العالي كفكره، انه هل هناك في مثلا ادوات عم تستعمل من خلالكم لتطوير التعليم في الامارات من حيث انه ادماج الاي اي بالكريكولم. هل عم في متابعه من خلال الجامعات مثلا؟ هاي اسئله ممكن تطرح الوزير، ما بعرف. هاي فرصه من خلال برنامجك انك تستضيف ناس من وزاره التعليم العالي تحكي لهم يا عمي احنا عندنا الاسئله هاي 1 2 3 شو الاجابات عليها. انترستنج يعني انترستنج تو نو اذا في هيك شيء هلا عم بيصير. انا بعرف انه هلا اسسوا او خصصوا ديبارتمنت خاصه للاي اي بالامارات.
اعتقد هاي الديبارتمنت الا يكون لها اتصال مباشر مع وزاره التعليم العالي ونشوف كيف الانتجريشن تبع اكيد يعني ديفنتلي. طيب فاذا تعليم الكوادر، ثاني شيء اللي هو الكريكولم تشينج، شو كمان شو دخل مثلا خلينا نقول في البي ار والميديا والببليكيشن؟ بعدين بدنا نغير. اي ثينك انه اليوم الطالب بطل يعني. شوف الجامعه مش اناء تعليمي اليوم. الجامعه هي يعني هي تدريب على الحياه لما تطلع على برا تنافس بالسوق المحلي. يعني انا ما بصير انا اشتغل على طالب بشكله يعني بس عشان ادرسه مثلا بزنس. انا لازم اتعامل مع هذا المنتج، الطالب اللي هو المنتج اللي اخرجه من عندي، البرودكت اللي بتطلع من الجامعه. لازم هذا البرودكت يكون هلا اليوم مور انترناشونال. يعني لازم يكون طالب عالمي، ما يكونش طالب محلي. والطالب العالمي يقصد فيه اليوم انه هو طالب متمكن بالكوميونيكيشن، متمكن how to market himself، متمكن how to be part of society, how to integrate himself in the workplace. فاحنا بنحكي عن مهارات جديدة كلها بدها تنعطى للطالب اليوم. طريقة التفكير وطريقة الحكي، طريقة how to address himself, how to speak, how to communicate with people، كلها مش موجودة اليوم. الطالب عم بيقعد 4 سنين أو 5 سنين بالجامعة، ما عم بتتشكل شخصيته. يعني الجامعة لازم تكون إناء يحتوي الطالب ويبني شخصية الطالب ويطلع طالب. مشان هيك يعني هلا مثلا بعض الجامعات بأمريكا حتى بيلبس يونيفورم. الأساس في هذا الموضوع إنه هم عم بيخلقوا شخصية مختلفة. لما يلبسوك اليونيفورم أنت من أول من day one تتخرج من الجامعة بيونيفورم، it means إنك أنت عم تدخل بإطار معين، عم تتقولب، تنحط بقالب it's a model يعني. فأنا بعتقد هذا الجو مش موجود لسه بالجامعات. إذا بيصير هلا هذا إذا ممكن يكون موجود ببعض المدارس الخاصة بالإمارات، بس مش موجود بالجامعات. أكثر من ناس حكيت معاهم وبالذات في الإمارات يعني، فبيقولوا في الإمارات وفي بشكل عام حتى في الأردن وفي السعودية التعليم ما قبل الجامعة وصل مرحلة محترمة ومتقدمة بشكل كويس، من ناحية السيستم نفسه، النظام، من ناحية الانفايرمنت، من ناحية التجديد، من ناحية والكل بيأشر على الجامعات إنه التعليم العالي هو المتأخر جدا عنا في منطقتنا هنا. وأظن هذا يعني ترايمز وكل شيء أنت حكيته هلأ. يعني أنا بعتقد التعليم العالي بالإمارات عندهم، بتحس إنه عندهم سياسة وعندهم يعني توجه. عندهم سياسة واضحة. وبعدين يعني بصراحة يعني ما عندهم مش محاباة، يعني ما عندهم محاباة. واضح إنه عندهم يعني دائما يعني عندهم. أنت بتعرف إنه في جامعات أغلقت بالإمارات. لا والله. في حوالي 5 جامعات أغلقت فكروها تعليم العالي لأنه ما عندهم يعني. بس هم احنا بنحكي عن شيء هلا يعني متقدم، يعني بده يعني انفتاح مختلف او بده رؤيه مختلفه يعني. فبس بتصور انه هم الحلو انا اللي شايفته بكل مؤسسات الدوله بالامارات دائما هم بيشوفوا الشيء بعيد النظر، يعني بصراحه بعيد الامد. ما بنظروش للصوره اليوم، شوف الشيء بعدين تنساش انه اساس بالانوفيشن دائما توفر الريسورسز. الريسورسز موجوده سبيشالي كابيتال وتالنت، لانه الناس كلها بتيجي كله موجود عندنا، ما في مشكله. الحمد لله الحمد لله. حكينا تطوير الاستاذ، تطوير معلم، حكينا تغيير في السيلاباي. 3 بدنا نشوف المدى كيف نعمل انتجريشن بالاي اي، لانه الاي اي هو بده يكون الاساس. 4 بدنا نشوف، اعتقد انه حان الوقت نشوف انه هل في بعض التخصصات هل هي اصبحت ضروره انها يعني تنقرض تتسكر ولا. يعني بعتقد انه في بعض التخصصات راح تتغير شكلها، مثلا العماره. ديفنتلي الكريكولم الموجود الان يدرس بالعماره راح يتغير، يعني دخول الاي اي والديزاين 100%. يعني من هون ل4-5 سنين اذا ما طورنا حالنا وي ار دومد. ديفنتلي. رائد، ممكن اقعد احكي معك من هنا ل 20 سنه ما شاء الله. يعني انا لي الشرف كثير انه اقعد معك. احنا حاولنا نخليها يعني هيك مفردات بسيطه وجلسه بسيطه، يعني مش معقده لا، وحتى لو معقده اظن المتابعين قدها، واحنا ان شاء الله نكون افدنا الجميع. واكيد في يعني في فولو اب راح يكون على كل شيء حكيناه. هذا جزء، هذا مش بس بودكاست طبعا، هذه عباره عن ستارت اب وفنشر هدفه الاساسي هو تطوير وتحديث الانوفيشن من الاديوكيشن سايد، بس كمان من المانجمنت سايد، من الاورجانيزيشنال كلتشر سايد، من الماكرو والناشونال كلتشر سايد. ف اتس ا ترانسفورماتيف انيشيتيف borderline movement that we're trying to نحاول نبدا فيه. مستحيل انه وهي اول مره اقعد مع حدا من الهاير اديوكيشن اندستري كاندستري واحكي معه، وتعلمت منك كثير اخوي رائد. الله يسلمك. فشكرا كثير على وجودك معنا. واي اخر يعني كومنتس اخيره من وجهه نظرك انت؟ والله كومنتس اخي، اول شيء بدي اشكرك على الفرصه هاي الثمينه. It's been a while for me أنا إنه أجلس في environment هيك، مع إنه هذا يعني عالمي بحبه. بدي أشكرك على إنه أعطيتني الفرصة هاي إنه نتحدث بحرية، ولو إنه يعني واحد دائما يكون حذر، يعني بتعرف موقع العمل you cannot speak out. حتى بس الواحد يطلع من العمل بده يكون دائما يحترم المكان اللي بيشتغل فيه.
بس احنا بنحكي دائما لاغراض التطوير. انا بعتقد انه هذا المكان اللي انت العمل اللي قمت فيه الان هو مميز جدا، بيأسس لمرحله قادمه زي ما انت حكيت. فانا هذا الحكي بفتخر فيه صراحه. بشكرك على هالدعوه. الله يسلمك، شكرا كثير لك. ان شاء الله بنبقى على اتصال.